السلام عليكم البنات، كي دايرين خوتي خواتاتي؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه كلشي مزيان؟ تنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. صلى الله تعالى يحفظكم يا رب العالمين. يا كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في وصفات خديجه مراكشيه. اليوم درت لكم واحد الوصفه غزاله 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 اللي تنفعكم تنفع وليداتكم في هذا البرد هذا. تنتمنى تتبعوا الفيديو حتى الاخير وما تزقلوه حتى القطعه، على قبل مفيده لكم. هاد الوصفه هادي يعني مفيده للصحه ديالكم وللصحه ديال وليداتكم. كنتمنى تتبعوا الفيديو حتى الاخير، بارطاجيو مع احبابكم باش حتى هما يستافدوا. جزاكم الله كل خير. بارطاجيو هذا الفيديو، عملوا بصيمه الى عجبكم الفيديو، وما تنساو الاشتراك. اللي ما اشترك عندي يشترك. مرحبا به والف مرحبا. حنا نتبادلوا الافكار بعضياتنا. مرحبا والف مرحبا خوتي. اليوم نجيكم واحد الوصفه ديال الكحه غزاله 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 ديال الكحه بالنسبه للدراري الصغار بالنسبه للكبار. عرفتوا دابا هذا البرد، لا اله الا الله محمد رسول الله، كلشي تيكح كلشي تيكحب. بعدا نصلوا على رسول الله، قولوا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. نبداو بالصلاه على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كنا نبداو ان شاء الله. قلت لكم اخوتي على حساب الثومه، يعني راه مفيده. الثومه مفيده مزيان للصحه والله العظيم، تقوي المناعه بالنسبه للصغار ولا الكبار. بزاف الاطفال راه ما خفتو عليهم حتى شي حاجه. يعني وصفه مجربه، يعني ماشي هي مجربه مجربه وعاوده مجربه وعاوده مجربه وسنين وانا تنجربها وانا تنعملها. يعني شي حاجه اللي هي غزاله وصافي والله. يعني نتمنى تجربوها، راه ما خفتو منها حتى شي حاجه. يعني كاع المكونات اللي فيها يعني كلهم مفيدين. زيت بلديه مفيده للصحه، مفيده للعصام، مفيده بزاف الحوايج مزيانه ليهم. العسل الحور حتى هو هكاك حتى هو مزيان. يعني راكم عرفتوا لا شي يخلق كل شيء. الكمونه بلديه، كمون بلدي حتى هو يعني غزال والله. غزال غزال حتى هو البارد بزاف د الحوايج فدات. يعني كاع هاد الحوايج اللي فيها يعني كلشي مزيانين، ما خفتو منهم حتى شي حاجه. يزعموا وصايبوا هاد الوصفه لوليداتكم وتهنوا من الكحه نهائي. تهنوا من الكحه والحساسيه. حتى اللي عنده الحساسيه ديما مسكين صدرو عامر، ديما صدرو تيكح، ديما مريض بالصدر، ديما مسكين مخنوق، ديما عملوا هاد الوصفه. عملوا هاد الوصفه وردوا عليا الخبر. عملوا هاد الوصفه وتشوفوا كيفاش سبحان الله العظيم. تيبقى الله تعالى تيهز داك المرض تيشافيه الله تعالى. يعني ثقوا فيا وعملوا هاد الوصفه اخوتي. قلت لكم اخوتي نجدوا الثومه. المهم ريوس بحال هكا 10 ريوس 8 ريوس على حسب الدروسه ديال الثومه، ولا على حسب اللي بغيتو نتوما. تنديرها في الماء، كندير شويه ديال الماء، جات نص كاس ديال الماء. كندير هذوك الدروس ديال الثومه وتنشعل عليهم البوطه ونخليهم يطيبوا. يعني ما تيطيبوش مزيان الصيبه حتى يكحوا في الماء، تينشفوا في داك الماء ديالهم كما شفتوا. يعني تينشف في داك الماء ديالهم في هذيك الثومه وتنغطيها ما تنخليهاش معريه صافي. هي نفسخوها، يعني تتفسخوا هذيك الثومه بحال هكا كما تندير انا. تحيدوا ليها دوك القشور ديالها. بعد ما فسخنا الثومه نحطو كمون، تنصفيو هذاك الكمون تنغربلوه، زعما تنغربلو داك الكمون ما يكونش فيه دوك العويدات ولا شي حاجه، يكون كمون مزيان بلدي. الزيت بلديه، العسل. زيت بلديه غزاله جديده تكون زوينه، بحال اللي فيها الملحه بحال اللي ما فيها، ما خفتو منها حتى شي حاجه. المهم زيت بلديه عاديه تكون زوينه ديال الماكله، وعسيله حاره. هادشي اللي بقى ليا يا خوتي في هاد الحك. كان هاد الحك عامر بالعسل، هادشي اللي بقى فيه. خصني نمشي نوريك كنشري العسل. كنشري تومه نوريك هذاك العسل. ونفعني العسل ديال الزعتر. هاد العسل ديال الزعتر فيه المذاق ديال الزعتر،
ولكن نفعني تنعمل بها هكا الوصفات. وكمونة بلدية يعني مغربلة، مطحونة مغربلة، غزالة حتى هي، ريحتها تتصدع، ريحتها غزالة يعني ما خفتوش من المرورة ديالها على حساب العسل، راه تيحلي هذيك الوصفة. الثومة بعد ما حيدنا القشور ديالها يعني ما تنطيبوهاش بزاف، تدهرها نص طيبة، نص طيبة تنديرو لها الثومة، فاش يوقع داك الماء ديالها صافي تنحيدوها. ايوا نتمنى تبارطاجيو هاد الوصفة مع احبابكم، راه مفيدة ليهم والله العظيم، لينا وليكم ولكلشي، والله كلشي يستافد. تنمسكو هاديك الثومة هكا براس المعلقة ريت باش تصير قشير عاد نطحنها، ضروري طحنوها. ولا بغيتو بحال بالنسبة للكبار يقدروا يمعسكو وياكلوها، ولكن بالنسبة للصغار لا، ميبغيوش ياكلوها لك الا ما طحنتيها، طنطحنها تردها بحال شي سيرو. المهم تنمسكوها مزيان باش تطحن لينا، ونتوما اللي بغيتو تمسكوها معسكوها، طحنوها طحنوها. المهم تنخليها شتو تنخليها شويه شاده في راسها كما شفتو دابا. تنوريكم داك الرويس تاع داك الضريس ديال الثومه، يعني تنخليها شاده في راسها، ماشي تكون هاريه بزاف طيبه بزاف باش تيبقاو فيها الفوائد ديالها. صافي تندير نمسك ديك الثومه، درت معها ديك معلقه ديال الكمون، درت معها ديك كويس ديال يعني هذيك قرعه مراره، 2 كاس هذاك ديال الزيت بلديه. غادي ندير العسل، وغادي نطحن كلشي غادي نطحنو في مره. راني عذروني الله يجزيكم بخير، راني تنصور بالايد وتنخدم بايد. تندير واحد يعني 2 معالق ديال العسل، عسل الحار. تقولوا لي ما عندناش العسل الحار اش نديرو؟ نشريو هذاك زمزم، هذاك العسل زمزم يمكن تيقولوا ليه، هذاك الحق اللي تيتباع تيتباع في الحوانت، راه تيتباع يمكن شي ما نعرفش والله الا من تيتباع في الحوانت، تيتباع الحق ديال العسل. لما عندكم العسل الحر داك زمزمي تيتباع زوين حتى هو، المهم معلوف معليش. العسل زعما معلف يعني داك النحل اللي يكون معلف ثاني ظلمات باش يعلفوه، المهم ما بيش، المهم خارج من النحله. المهم انا هذا عندي عسل حر شريته من وريكا زوين، غزال. ايوا صافي نطحن كلشي بعد ما درت 2 معالق ديال العسل حار، وتنطحن كلشي اللي بغات دوزو في موينك دوزو، وطحنوا بهاد سميتو طحنوا اللي عجبكم. انا كنطحنو مزيان باش ما يبقاوش ديك الطريفات ديال الثومه. على قبل هاد الوصفه انا متبعه الحفيده ديالي، يعني وقت ما شت فيها الكحاكه ضربها البرد ولا شي حاجه، صنعتي هذيك المعلقه والحمد لله تيجيب ربي الشفاء. خاصني كنت نشري السيروات، لا ممكنش نشري السيروات لا حتى شي حاجه، هذا هو السيرو ديالها هو هذا. وعني وشي حاجه اللي يعني مفيده للصحه ديالها، بالنسبه للكمون زوين، بالنسبه للثومه تقوي المناعه، والحمد لله والشكر لله برات ليا الحفيده ديالي بخير الى خير الحمد لله. ما كانت عرفتي كانت هلكا البرد غادي يضربها لنا البرد، نبقاو نشري في السيروات. دابا الحمد لله مبقيتش نشري في السيرو، هذا هو السيرو ديالها، عسل الحور وكمون وزيت بلديه وضريسات ديال الثومه. عرفتي بارك الله تقوي المناعه من داكشي الحمد لله. شفتوا البنات كيفاش تيولي من بعد ما تنطحنوا؟ تبارك الله كي تيولي هانتوما.
وكاين بحال هاد السيرو هذا، وإلا بغيت نعطي ليها سميتو ما تنعطيهش بارد، تنهز ديك المعلقه اللي بغيت نعطيها ندفيها واحد شوي شوي، تندير غير معلقه حتى تسخن، وتندير فيها ديك معلقه اخرى ديال هاد الخليط هذا، يعني تندفيها واحد شويه حتى نعطيها لها، ما نعطيهاش لها بارده. صافي ترجعو بديك القرعه ديال زيت بلديه، يعني القرعه معقمه، طبخها في الماء يعني طيبها في الماء، طبخها درت الماء طاب ودرت فيه قريعه، خات مزيان في داك الماء تعقمت على حقها طريقها، يعني يقعدو يعقمو. ايوا عاد درت فيه ديك الوصفه، عمرتها بزاف هادي نقصها. بلا تقولوا على حساب، تقولوا البنات على حساب الكمون واش مر، لا ما مرش، على قبل ديك العسيله، يعني حلات هذاك بحال ولا بحال شي سيرو، بحال تشربوا السيرو، يعني حلو بداك العسل، يعني يقدروا يشربوه الدراري الصغار، يشربوه الكبار، وزال جربوها البنات، جربوها كاع اللي فيه كحبه وفي وليداتو الكحه يجرب هاد الوصفه هادي، راه ان شاء الله بالشفاء العاجل ان شاء الله الرحمن الرحيم. يعني الله تعالى هو اللي كيشافي، ولكن حنا تنديروا الاسباب. انا البنات في هاد اللعيبه هادي هي فاش تنعطي الحفيده ديالي هاد السيرو هذا، على قبل هي متى تشوف المعلقه ما تتبغيش، تتشوف في المعلقه ما تتبغيش، ولكن تنعمروا لها فات نخوي لها في ميمه، يعني الحمد لله صافي كي تذوق تعجبها. تنعمر هادي، يعني هادي راه تهز معلقه، وتنديرها في المعلقه تدفى واحد شوي، وتنعطي لها، وتنسد هاد القرعه وتنديرها في الثلاجه، ما تنخليهاش على برا، تنديرها في الثلاجه وقت ما بغيت هكا شي حد يشرب شي معلقه تندفيها ونعطيها ليه. وجربوا البنات هاد الوصفه، بارطاجيوها مع حبابكم باش يستافدوا حتى هما وينفعوا وليداتهم وينفعوا راسهم. ما تنساوش البارطاج، الله يكمل لكم مرجع قال اللي عنده شي عائله وعنده شي احباب يبارطاجي مع هاد الوصفه. بالنسبه لهاد البرد راه مزيانه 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 الوليدات الكبار الصغار، وجربوها وقولوا لي الله يرحم الوالدين اللي جرب هاد الوصفه ونفعاتو، يرحم ليا على والديا، يرحم ليا على الميمات ديالي وجدات ديالي وجميع المسلمين بالرحمه، كنا باغيين الرحمه. جربوا اخوتي وبارطاجيوه مع حبابكم، اللي بغى هذيك ديال السيرو يعطي فيها لوليداتو، اللي بغى يعطي في معلقه هكا، يعني كل واحد تعرف وليداتو كيفاش يعمل تعطيهم السيرو. بارطاجيو هاد الوصفه الله يكمل لكم الرجاء، بارطاجيوها ماشي على شي حاجه، على حساب باش يستافدوا الناس وتنفعهم والله، يعني شي حاجه اللي هي مجربه، وانا مجربها، راني اصلا حاطه في القناه، اصلا دايره فيديو فهاد الوصفه نيت في القناه، وانا عاود شاركتها معكم، اللي ما شافها يعاود يشوف.